السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو على ال cours ديال les fonctions de plusieurs variables على موقع www.exomaroc.com. Alors اليوم غادي نشوفو les fonctions différentiables. Alors نديرو définition ديالها ونشوفو كيفاش كنمونطرو ان fonction انها différentiable. Alors soit f est une fonction on a dite différentiable en point x0 y0. Alors الا تحققت هاد la condition هادي كنقولوا انها différentiable. شكون هي هاد la condition؟ هي ان f de x0 plus h حيث h و k petits en x0 y0. Alors الا تحققت la condition هادي ان f ديال x0 plus h و y0 plus k كتساوي لنا f ديال ال point x0 y0 plus la dérivée partielle par rapport à x fois h plus la dérivée partielle ديال y fois k، هادي راه k fois k plus h fois epsilon واحد plus k fois epsilon deux، حيث l'epsilon كيمشي لل zéro حيت كيكون k h و k كيمشيو لل zéro. صافي. اما كيكتب لك ال prof على هذا الشكل على حساب ال prof ديالك، ولا كيلخصك بحال هكا كيكتب لك f de a حيث h كتساوي a هي ال point x 0 y 0 plus h. h شكون هي؟ h هي هادي، هي h k، فهمتي؟ هي كيما كيقول لك h un ولا h deux، وعندك a هي x 0 y 0. عوضتي هنا تعطيك نفس la condition هنايا. وهنا DDF ديال f de a، a هي x 0، هي dérivée partielle ديال y و dérivée partielle par rapport à x plus h هي هادي h في l'epsilon de h. Alors avec قلناها avec la epsilon حيت كتمشي h لل zéro، h هي بحال قلتي h هنايا هي h و k. صافي. هاد h هادي حيت كتمشي لل zéro هي ابسيلون كتمشي حتى هي لل zéro. دابا كيفاش اننا نمونطريو واحد ال fonction بحال هادي 2 x plus 4 y انها fonction différentiable en واحد ال point 0 0. شوف حيت يعطيك ديما بحال كيقولك étudier la fonction est différentiable ولا كيقولك montrer انها différentiable، ديما كدير هاد les méthodes، كتحسب limite. تبع معايا limite ديال اش؟ ديال h و k tend vers zéro، غير بشويه علينا. صافي. ديال اش؟ تبع معايا اشنو غدير هاد المعادله هادي؟ تجبد كلشي تخليه الابسيلون، دوك ال epsilon limite ديالهم في h 0 0 غادي يبقى كيساوي zéro، يعني غادي يبقى خاصو يتساوي zéro. الا لقيتي هادي كتساوي zéro كتقول انها différentiable. غتجيب هادوك الهاجي كاملين. اشنو عندنا؟ اول حاجه نكتبوها هنايا، عندنا f de x 0 plus h و y 0 زائد k، ياك. غنجيبو ديك الاخرى على الجهه ناقص f de x 0 y 0 on directement كتحط له هاد limite. صافي بلا ما تحط له هادشي راه صافي راه كتستنتجو من هاد limite، وكتجيب حتى ديك الاخرى حيت كتجيبها لهنا كيولي ناقص ال dérivée partielle par rapport à x ديال x 0 y 0 حتى هادي الجي ناقص x f على y ديال x 0 y 0. هنا راه fois h، راه نسينا ما كتبناهاش، نمحيو هادي. هنا راه fois h ياك ناقص les dérivées partielles في y ديال x 0 y 0 fois k، ياك c'est bien. دابا جبنا هادشي، شكون اللي بقى تما؟ بقى الابسيلون، وغادي نقسمو على h و k. صافي نقسمو على h و k. الا مشي اش كيبقى لنا؟ كيبقى لنا الابسيلون زائد ابسيلون مقسوم على h ومقسوم على k. الا tend vers zéro غادي يمشي لنا epsilon tend vers zéro، يعني ابسيلون غادي يمشي لل zéro. يعني الا حسبنا h k يعني غادي يمشي داكشي اللي بقى غادي يمشي حتى هو لل zéro. يعني شوف on directement حيت يقول لك montrer que انا واحد ال fonction انا différentiable، حط له هاد la condition، حط له هاد limite، خاصك تبين له هاد limite. دابا نشوفو كيفاش نخدموها بالنسبه لواحد ال fonction. C'est simple. اول حاجه بعدا شكون اللي عندها مشكل؟ هو هذا ال dérivable، نحسبوه هو الاول. dérivable ديال x ديال f de شكون هي x 0؟ هي 0 0 في point 0 0. شحال كيساوي؟ شحال كيساوي؟ كيساوي limite ديال نديرو حنا t كيمشي لل zéro. حنا والفين كنديرو h، ولكن هنا عندنا h نديرو حنا t. صافي. الدرس اللي فات درنا h بالنسبه لهاد ال dérivable كي كتكتب dérivée partielle. اللي ما شافش الدرس اللي فات يمشي يشوفو. نكملو ال cours ديالنا. Alors كما كتشوف. عندك x هنا، يعني الفوق غادي يكون f، غادي تكون x zéro plus t هنايا، وهنا y zéro ناقص f de x zéro y zéro. على اش؟ على t، t ناقص صفر راه t. صافي. شحال هو x zéro؟ هو صفر، و y zéro هو zéro. حنا باش خدامين en point zéro zéro، يعني نبدلوهم بال zéro zéro. Alors غنعوضو هنايا، اشنو عندنا؟ x شحال كتساوي؟ صفر زائد t هي t، x كتساوي t، يعني كتساوي deux t، deux t ناقص f de zéro zéro. الا عوضنا x ب zéro y ب zéro تعطينا zéro، يعني zéro مقسومة على t، شحال تساوي لنا؟ غتمشي هادي تبقى لنا deux. C'est très bien. نفس الحاجة بالنسبة dérivée partielle ديال f zéro zéro par rapport à y، شحال غيساوي لنا؟ غتعطينا limite ديال t كيمشي ل zéro. Alors f ديال صفر، هنا فينا نديرو صفر زائد t لان عندنا y indirectement حطيتها، صافي، ناقص f de zéro zéro على t، t ناقص صفر t، égal هنايا zéro zéro. اشنو عندنا هنا؟ ربعة t، ربعة t، صافي، مقسومة على t، غتمشي هادي مع هادي تبقى لنا quatre. دابا عندنا القيمة ديال dérivée partielle ديال هادي. Alors دابا نحسبو f ديال x zéro. شحال هي x؟ حسبو هادي x zéro plus h على y zéro plus k، شحال كتساوي؟ كتساوي لنا f zéro، عندنا x zéro كيساوي zéro، يعني نبدلو هادو بال zéro وهادو بال zéro، يعني كتساوي h على k. صافي. الا عوضنا هنا h في x غتعطينا جوج h plus ربعة k. C'est très bien. اش باقي لنا؟ بقى لنا f de zéro zéro. F de zéro zéro لا عوضنا كتساوي zéro. Alors شحال limite؟ نحسبو limite ديال h، الا لقيناها tend vers zéro فانها différentiable، لقيناها ماشي tend vers zéro et donc non pas différentiable. Alors شوفوا معايا بشويه علينا اشنو عندنا. عندنا هادي شحال كتساوي؟ فين راها؟ راه حسبناها، هي هادي كتساوي لنا، غنعوضوها، هي هادي، هي جوج h زائد k ربعة k. C'est bien. ناقص f لي x zéro y zéro هي f de zéro zéro هي zéro، مزيان، ناقص الاشتقاق par rapport à x، عطانا جوج fois h ناقص ال dérivée partielle هنا y par rapport à y fois h fois k par rapport à y fois k، يعني ربعة fois k. اش بقى؟ ما بقى والو. شحال كتساوي لنا هنا؟ الا لقيتيها انت ربعة k مشات مع زائد ربعة k، ناقص h مشات مع ناقص، بقات لنا صفر على h deux k، بقات لنا كتساوي zéro. Alors limite ديال zéro راه كيمشي لل zéro. Alors فان la fonction f، donc كتكتب le prof، donc f est différentiable. صافي، c'est simple, en point، الله اكبر، en point zéro zéro. C'est très bien. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم، شوف، راه كاين شي fonctions كيكونوا صعاب شويه كتخدمهم، راه وريتكم، حطيت لكم fonction simple، راه حيت كتوصل لهنا كتشوف واش existe، واش صحيحه بعدا. اول حاجه كتشوف واخا كتعطيك limite zéro، واخا انت تحسبها تلقاها zéro، ولكن خاص تشوف واش existe. شكون راه درنا ال partie ديال existe، واش هاد limite كتعوضها، كتبقى تعوض f zéro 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 y بحال هكا، وكتشوف واش كتساوي f ديال x zéro، كتشوف واش كتساوي f ديال x x، كتشوف واش كتساوي f ديال x جوج x et cetera، باش تشوف واش existe ولا ماشي existe. الا كانت شي وحده كتخالف هنا كتقول له non pas existe. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie مزيان. نتلاقاو في cours جديد ان شاء الله بالنسبه la fonction de plusieurs variables.